منوعات الراديو وقعت حصريات أحداث درامية. هذه القضية في مصر عام 1959. مين اللي قتل لطفي؟ معرفش يا بيه، معرفش. آخر مرة شفت فيها لطفي إمتى يا شحاتة؟ امبارح كنت عنده رحت له الساعة كام؟ الساعة 7 مساء. خرجت من عنده إمتى يا شحاتة؟ حوالي الساعة 10 مساء. حد كان معاكم؟ كان معانا مدبولي، كنا سهرانين كلنا مع بعض. ومدبولي خرج معاك من بيت المجني علي لطفي؟ لا، أنا سبته معاه ومشيت. ليه؟ الحقيقة أنا حسيت بالتعب، عشان كده استأذنت وقلت المدبولي يجي معايا عشان أوصله بعربيتي. إنما مدبولي قال لي لا، سيبني شوية مع لطفي، فسبتهم ومشيت. وإيه اللي كان بين المجني علي لطفي ومدبولي؟ ما هو احنا أصدقاء. والله يرحمه لطفي، كان دايما يطلب مننا نسهر عنده في بيته. أنت تعرف لطفي من إمتى يا شحاتة؟ أكتر من 5 سنين، من أيام ما كان بيشتغل مقاول. إنما دلوقتي بقى بطل شغلة المقاولات من يوم ما تعبت صحته. مين تاني كان بيسهر معاكم؟ مفيش غيري أنا ومدبولي اللي كنا بنزور لطفي في بيته. كنتوا بتسهروا تعملوا إيه؟ يعني نتكلم أو نتسلى في أي حاجة. يعني زي إيه يا شحاتة؟ ساعات كنا نلعب كوتشينة أو طاولة، بس يعني تسلية ومن غير فلوس. أمال إزاي عرفت إن المجني علي لطفي اتقتل واتسرقت فلوسه؟ امبارح لما استأذنت عشان أروح، لطفي بصلي وضحك. ايه بتضحك عليا يا لطفي؟ لا ولا حاجه. ايه مش عايز نضحك؟ مؤكد في سبب. لا مع السلامه، انت لحسن المدام بتاعتك زمانها محضره لك الخرزانه. يا جدع يا جدع، بطل هزار سخيف. طب بس نفسي افهم ليه بصيت في الساعه وفجاه هوب رحت واقف وعايز تروح؟ مش عيب ان انا اكون حريص على مشاعر مراتي؟ كده اعترف بالحقيقه. وبعدين مش عايز اكون زيك يا لطفي. يا ريت تكون زي كلمتك مسموعه ورايك هو اللي يمشي، ما كانش ده يبقى حالك. لطفي، ايه الحكايه؟ واقفين جنب الباب تتكلموا في ايه وسايبيني لوحدي؟ طبعا اذنك بقى، نتكلم بعدين في الموضوع ده. طب اسمع يا شحاته. اسمع ايه تاني؟ لسه بتبص في الساعه؟ يا عم انا مش فايقلك. طيب مع السلامه، بس وحياه والدك تمر عليا بكره الصبح الساعه 11 كده. خير يا لطفي؟ لا مش هعطلك كتير، توصلني بس بعربيتك مشوار مهم. مشوار ايه؟ لما تيجي هنتفاهم يا شحاته. الله، ما انت عندك عربيتك. انت ناسي ان الدكتور قال لي ريح نفسك؟ وبعدين انا الحقيقه ما عنديش خلق للسواقه يا شحاته. حاضر يا سيدي حاضر، هجيلك الساعه 11 صباح. مع الف سلامه، واذا المدام قالت لك حاجه وحسيت في عينها الغدر تعالى وبات عندي. مشوار إيه اللي كان عايز يروح لطفي؟ ماليش، وجيت له فعلا الساعه 11 زي ما قال، وضربت الجرس. الله، ايه الحكايه؟ هو لطفي نايم ولا ايه؟ في حاجة يا أستاذ؟ انا جاي علشان الاستاذ لطفي وبضرب الجرس، محدش بيرد. عندك ميعاد معاه؟ ايوه الساعه 11. وحضرتك ما شفتوش خارج؟ لا، لكن أنت سألت البواب؟ لا ابدا ما سالتوش. خلف يا خلف، خلف. ايوه يا بيه. اطلع بسرعة. حاضر يا بيه. ما تيجي حضرتك تستريح عندي في شقتي لغاية ما نسأل البواب. متشكر، اصل احنا رايحين مشوار مهم. مشوار إيه؟ خير. انا هضرب عليه الجرس ثاني. أنا عارف لطفي كويس، نومه تقيل حبتين. صباح الخير. صباح النور. الأستاذ لطفي نزل يا خلف؟ لا يا حمزه بيه. متأكد؟ الا متاكد يا بيه، انا على البوابه ما هملتهاش واصل من ساعه ما صحيت من النوم الصبح. يبقى ما فيش غير إننا نخبط على الباب بإيدينا عشان يصحى من النوم. عن اذنك انت يا استاذ حمزه. حاسب يا خلف، هتكسر الباب. ما تخافش يا استاذ. ايه ده؟ الباب انفتح لوحده. لازم الباب ما كانش متربس كويس يا بيه. طب اوعى. اتفضل يا استاذ، اتفضل بسرعه عشان تشوف ايه اللي جراله. معقول تكون جات له الازمه؟ معنى كده إن الباب ما كانش مقفول من جوه. فعلا الباب ما كانش مقفول، كان بس مردود. ودخلنا لقينا لطفي مقتول. يا سعادة البيه، الأستاذ لطفي الله يرحمه ما كانش عايش لوحده، بقاله أكتر من أسبوعين بعد ما اتخانق مع مرته وسابته. اتخانق معاها ليه؟ ياه البيوت أسرار يا سعادة البيه، وكل اللي عرفه إنه اتعارك معاه قام هملت له البيت ومشت. إيه السبب؟ ياه الناس عم بتقول إنه كان بخيل وما يهونش عليه القرش، وناس تانية عتقول إن الهانم مرته
كانت عم بتبعزك فلوسها. والحقيقة؟ هي الحقيقة علمها ربنا. بس انت بواب البيت، ومن معاملتك معاه تقدر تعرف اذا كان بخيل ولا مش بخيل. الحقيقة يا بيه الله يرحمه بقى الأستاذ لطفي ما كانش بيطلع القرش بالسهل. مين اللي كان بزوره في بيته؟ العمارة كبيرة وفيها عيادة دكتور وناس داخلة وناس ياما خارجة. انا كنت سهران مع لطفي انا وشحاته. مدبولي، نعم. انت سبت المجني عليه امتى وروحت بيتك؟ شحاته استأذن ومشي، وانا قعدت مع لطفي حوالي ساعتين كده ومشيت. عندك عربية يا مدبولي؟ لا، امال ليه ما روحتش مع شحاتة في عربيته؟ انا كنت عاوز اروح مع شحاته في عربيته، لكن لطفي قال لي خليك معايا شويه عشان عايزك في موضوع مهم. موضوع ايه؟ اصل لطفي كان متخانق مع مراته وسابت البيت، وعشان كده كنت بتكلم معاه في الموضوع ده. ولطفي كان رأيه ايه؟ قال لك ايه بالظبط؟ الشيء الغريب ان لطفي كان واخد الامور ببساطه، ولما فتحته في الموضوع ضحك زي عوايده. بعدين يا لطفي ما تتكلم جد شويه. اوعى تعكنن عليا. اولا مفيش حاجه تستاهل. سائلين الدكتور قال لي اوعى تزعل نفسك. انا ما طلبتش منك تزعل او تنفعل. خلاص انسى الموضوع ده ارجوك. انساه ازاي بس؟ مراتي خرجت بمزاجها، يعني لا قالت لي انها هتخرج ولا حتى طردتها ولا كلمتها، وعشان كده زي ما خرجت تيجي، لكن انا اروح لها مش ممكن. انت عارف ان اخوها جالي؟ جالك فين؟ جالي في شغلي. وطبعا قال لك ان انا قاسي عليها وما بصرفش عليها والكلام اياه. لطفي انت ساعات بيجيلك ازمات ومحتاج حد معاك بصفه مستمره. يا سيدي اهو انت جنبي. ما تغلطش نفسك يا لطفي، انا خايف عليك. يا عم العمر واحد والرب واحد. ما انا عارف كده كويس، بس وجود مراتك معاك وانت في الظروف الصحيه دي مهم جدا. الله، انت عايز تحزني على روحي ولا ايه؟ اسمع كلامي. انا كده مستريح. بقول لك ايه، ناولنا الطاوله اللي جنبك دي وتعالى نلعب 10 وننسى كل حاجه. بس اللي لازم تعرفه كويس وانت متاكد منه ان انا هغلبك زي عوايد. وايه اللي عملته بعد كده يا مدبولي؟ قلت اسيبه شويه لغايه ما اعصابه تهدى، واتفقت مع اخو مراته على كده. بعد كده فوجئت انه اتقتل. ايه اللي كنت اعمله مع انسان بخيل وقاسي مش خايف عليا؟ اخر مرة شفتيه فيها امتى؟ من يوم 20 في الشهر، من ساعة ما خرجت من البيت ما شفتوش، وكنت قاعدة عند اخويا طلعت. وطلعت اخوكي كان رأيه ايه؟ طلعت اخويا قابله وحاول يفهمه ان هو يرجع عن بخله وقسوته ومشاكله، مفيش فايدة. ايه سبب المشاكل والخلافات اللي كانت بينكم؟ ما انا قلت لحضرتك ان هو كان بخيل. انت طلبت الطلاق منه؟ ايوه، امتى؟ من حوالي 3 اشهر لما فاض بيا وزهقت وتعبت معاه. ولطفي لما طلبت منه الطلاق قال لك ايه؟ ما عندوش احساس، ما بيفكرش الا في نفسه. ده ضربني بكل قوته لما طلبت الطلاق. انت ايه، ما عندكش احساس؟ طلاق ايه يا هاني؟ طلاق ايه؟ ما اقدرش اعيش معاك بالشكل ده. عنك معيشتي. مرتباها حضرتك. تلاقيه اخوك طلعت. اسمعي. اي سيب ايدي علشان اسمع عم اقول لك، افتحي الباب، ولو اتكلم اخوكي ولا فتح بقه حاربيه من الشباك. مساء الخير. مين؟ اهلا بجارنا العزيز. ايه يا استاذ لطفي، صوتكم عالي، مش تبطلوا مشاكل وتهدوا شويه؟ قول لي ست هانم يا مدام. انا عايزاه يطلقني. فيه ست عاقله تطلب الطلاق؟ ما بقتش مستحمله العيشه معاك يا اخي. يا مدام مش كده، اهدي شويه. سامع يا استاذ؟ سامع اللي بتقوله مراتي؟ هي كلمه واحده. لو سمحتي سيبيني اتفاهم مع الاستاذ لطفي. هتتفاهم معاه على ايه؟ معلش ادخلي اوضتك لو سمحتي. يطلقني ودلوقتي حالا. عشان تعرف يا استاذ انا قد ايه مظلوم معاه. سامع اللي بتقوله؟ سامع؟ دلوقتي بقيت كويس، ومن شويه كنت هتكسر لي دراعي. انا مش اتكلم انت يا استاذ، اتكلم انت. عاجبك اللي بيحصل؟ طبعا مش عاجبني. والحل؟ كل مشكله في الدنيا ولها حل، وبالهدوء والعقل ممكن نتفاهم. صحيح، عين العقل يا محترم. يا ساتر يا ساتر، انا كده هتجنن. الف سلامه. الف سلامه يا مراتي يا غاليه. شوف يا استاذ لطفي. نعم سامعك، وكل كلمه هتقولها هحطها حلقه في ودني عشان انا عارف انك انت راجل بتفهم وبتقدر. اتفضل اتكلم يا محترم. وبعدين؟ كان قاسي، مد ايده عليا وضربني اكتر من مره، واول ما حد يتدخل يعمل نفسه طيب وحنين ومنكسر ويطلعني غلطانه. علشان كده سبت له البيت ورجعت قعدت عند اخوي، وبعد كده سمعت ان هو اتقتل.
أنا كنت السبب في جواز أختي من لطفي، وعشان كده كنت بحاول أصلح بينهم، لكني فشلت. انت قابلت لطفي بعد الخلافات اللي كانت بينه وبين اختك؟ طبعا قابلته بعد ما أختي حكت لي. والمجني عليه لطفي كان رأيه ايه يا طلعت؟ أختي كان لها تجربة سابقة في الجواز وفشلت، وجوزها طلقها وسافر بره، وعشان كده ما كنتش عايز التجربة تتكرر تاني مع لطفي. وعملت ايه يا طلعت؟ حاولت أوفق بينهم وأقضي على المشاكل، لكن لطفي كان بخيل جدا. البخل هو السبب منوعات في المشاكل الراديو ولا في حاجة حصريات لطفي كان درامية. مقاول وكان بيشتغل وما كانش كده، لكن بعد ما صحته تعبت وقعد في البيت اتغيرت حالته وبقى حريص على القرش وخايف عليه، وهو ده سبب المشاكل. اختك قالت لك انها عايزة تتطلق؟ حصل. وانت عملت ايه؟ رحت وقابلت لطفي. اهلا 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 طلعت بيه، ده ايه النور ده؟ اسمع يا لطفي. سامعك. خير يا طلعت بيه؟ اي زوجة في الدنيا لها حقوق. شوف البداية كده مش حلوة، وليه ما تقولش ان اي زوج في الدنيا له حقوق؟ انا معاك، بس اللي بسمعه اختك مسرفة يا استاذ، عايزاني اضيع القرشين اللي جمعتهم بعرقي وكفاحي وتعبي على هدوم وفساتين وهدايا وكلام فارغ. طيب نتفاهم. نتفاهم؟ مفيش تفاهم يا محترم. لو كنت جاي عشان اطلق اختك تدفع لي المبلغ اللي عليها. نعم، مبلغ ايه؟ وصل امانه مضياه وبصمه عليه بصباحها. فيه ايه الوصل ده؟ عليه مبلغ وقدره يا طلعت بيه. مبلغ ايه؟ الوصل موجود، اتفضل اقرا وسمعني. ها، وصل ايه ده يا طلعت؟ اتضح لي انه كاتب عليها وصل امانة بمبلغ 5000 جنيه، وهددني في حالة الطلاق انه هيبلغ عنها ويسجنها. انت عملت ايه؟ هعمل ايه بعد ما شفت الوصل بعينيا ولمست قسوته ومشاكله معاها؟ عشان كده انا وسطت واحد صاحبه في الموضوع، وقبل ما نوصل لحل فوجئت بيه مقتول. يا بيه انا ما اعرفش حاجه، ولا اعرفش مين اللي قتل لطفي. لما فتشنا شقة لطفي وخزنته لقينا الكمبيالات دي باسمك يا شكري. انا سددت الكمبيالات دي من زمان. امال ليه ما خدش الكمبيالات؟ لطفي قال لي انها ضاعت منه، لكن انا دفعت له كل حقوقه وملوش حاجه عندي. الطلبات اهي. خدمة تاني يا حمزة بيه. القطة اللي جبتها كويسة، يعني نوعها ممتاز، ونجيتها كمان بالواحدة يا بيه. طب خد، مش خسارة فيك. ياخد عدوك يا حمزة بيه. بقول ايه تاني؟ بسأل يعني مفيش أخبار عن اللي جات الأستاذ لطفي؟ ما هم عشان يوصلوا للقاتل اللي زيك لازم تنفك عقدة لسانهم. أنا اللي عندي قلت للنيابة. بذمتك اللي عندك قلته يا خلف؟ أباي قصدك ايه يا حمزة بيه؟ لما النيابة سألتك عن اللي بيسهروا معاه قلت عليهم كلهم؟ خبري عاد، أنا قلت اللي شفته. بس انت عارف كويس انهم كانوا بيلعبوا قمار في الشقة وبيشربوا كمان. يا حمزة بيه ربنا حليم ستار، وكمان مفيش داعي للفضايح. طب اقعد بقى كده عشان تشرب الشاي معايا وندردش شوية. يا ايه مالك؟ مفيش اخبار جديده يا طلعت؟ لغاية دلوقتي ما عرفوش القاتل. تفتكر مين اللي قتل لطفي؟ تلاقيه واحد من اصحابه اللي كان فاتح لهم الشقة وبيسهرهم، ولا واحد من اللي كان بيسلفهم فلوس وبيكتبهم ايصالات امانه وكمبيالات. بقول لك ايه، خلينا في حالنا، الحيطان لها ودان، مش عايزين مشاكل اكتر من كده في حياتنا. مساء الخير. مساء النور. نعم، حضرتك مين؟ يظهر حضرتك مش واخد بالك مني كويس. انا حمزة. اهلا وسهلا. اهلا، اتفضل يا استاذ حمزه، اتفضل. اخت حضرتك عارفاني كويس، ما هو انا ساكن قصاد شقة المرحوم لطفي. اهلا وسهلا، اتفضل اتفضل. اتفضل. فيه موضوع مهم عايز اتكلم فيه مع حضرتك. خير. افضل لو كنا لوحدنا. اعمل لنا فنجانين قهوة وسيبينا لوحدنا. حاضر. نعم، اتفضل اتكلم حضرتك. استاذ طلعت، الجزاء في الدنيا دي دايما من جنس العمل. مش فاهم. قصدي لطفي خد جزاءه وهو مات مقتول. انت عايز تقول ايه؟ لطفي كان بخيل وقاسي على الست اختك، وانا شخصيا كنت بسمعه وهو بيقول لها كلام زي السم، وكتير سمعتها وهي بتعيط، وعشان كده خد الجزاء اللي استحقه.
ما تدخل في الموضوع افضل يا استاذ حمزة. في واحد دخل شقة المرحوم لطفي، الكلام ده قبل ما يموت وكان دمه سايح. الشخص ده سأله مين اللي قتلك، تفتكر رد قال ايه؟ قال ايه؟ قال ان اللي قتله حضرتك. نعم. انت والست اختك. ايه ده؟ ما حصلش. مين اللي قال الكلام ده؟ انا احب اعرفه. انا اللي دخلت على لطفي شقته وقال لي هو بيطلع في الروح ان حضرتك قتلته انت واختك. انت كذاب، ولو سمحت بقى اتفضل بره. على مهلك شويه، ده انا ما رضيتش ابلغ البوليس بالمعلومات دي وقلت نتفاهم على ايه؟ بقول لك بره. حاضر، بس انا هكون كريم معاك ومش هبلغ البوليس. هديلك فرصه يومين تشاور نفسك، وما تنساش ان ست اختك هتورث فلوس واملاك عن المرحوم جوزها. بقول لك اطلع بره. طالع يا استاذ، بس اللي لازم تعرفه كويس ان المعلومات دي لو وصلت للبوليس مع 2 شهود انا محضرهم، حبل المشنقه هيتلف حوالين رقبتك انت والست اختك. حبل المشنقه افضل ولا مبلغ هايف يسكتني؟ فكر على مهلك. مش ممكن. هو ده اللي حصل بالتفصيل مع حمزة. طلب منك كام؟ انا ما اديتوش فرصة يتكلم وطردته. بس حمزة قال ان هو عنده شهود مزورين ونصابين كمان. طب لو بلغ البوليس هيكون ايه مصيرنا؟ انت ناسي انك انت هددته بالقتل لما رفض ان هو يطلقني؟ انت عايزة توصلي لايه؟ نديله اي مبلغ ونسكته. عارفة لو عملت كده هيحصل ايه؟ العيار اللي ما يصيبش يدوش، وانا مش ناقصه مشاكل في حياتي اكتر من كده. مش كفايه اللي انا شفته معاه؟ ارجوك لازم نسكته. قلتلك لا، مش هيحصل ابدا. اهلا وسهلا بالهانم، اهلا. ده كل اللي معايا، وارجوك بقى تبعد عننا. كام دول؟ انا بعت الصيغه اللي حيلتي كلها وجبت لك الفلوس. عين العقل. اهو كده مؤكد حد تاني قتل لطفي جوزك، ومؤكد كمان انا لا سمعت حاجه ولا شفت حاجه ولا حد غيري شافك او شاف اخوكي وقت الجريمه وانتوا بتقتلوه. ايه مالك؟ ما انا قلت لك ما شفتش حاجه، اطمني. ليه تعملي كده؟ ليه؟ اللي زي حمزه انا عارفاه ما عندوش ضمير، وكان ممكن يغرقنا ويحطنا في مشاكل. بس انا قلتلك بلاش ندفع له. انت عندك اولاد يا طلعت يا اخويا، وانا خايفه عليك. وكمان بقى لو اتهمونا بقتله مش هقدر اورث عنه اي حاجه. فوق لروحك يا طلعت. انت بتقول ايه؟ لسه ما فهمتش يا شحاته؟ افهم ايه؟ انا اقتل لطفي؟ انا اصلي عايز اخلص ضميري، وعشان كده هروح ابلغ البوليس باللي حصل وهو بقى يحقق معاك بطريقته. ايوه، لكن انا سبت مدبولي مع لطفي ومشيت، ومدبولي قال الكلام ده قدام النيابه، ولما رجعت له تاني يوم الصبح دخلت انا وانت والبواب ولقيناه مقتول. ما هو الشهود اللي عندي بيقولوا ان حضرتك رجعت بعربيتك وطلعت قتلته وهربت بعربيتك برضه. لا، ما حصلش. امال لطفي الله يرحمه قال لي بعظمه لسانه ليه انك قتلته يا شحاته؟ بقول لك ما حصلش. انا غلطان اللي جيت لحد عندك. خايف عليك وعلى اولادك ومراتك وانت مش خايف على نفسك. فكر على مهلك، قدامك يومين، وانا عاده برضه بقليلي ومش طماع، والمبلغ اللي انت سرقته مش بسيط يا شحاته. لا، ده انت مؤكد جرى لمخك حاجه. انا عندي الشهود، وانت بنفسك كنت اخر واحد معاه يا مدبولي ورفضت تروح مع شحاته. وشفتني وانا بقتل لطفي؟ ايوه شفتك وانت نازل من عنده والدم مغرق هدومك. وزي ما قلت لك لطفي الله يرحمه قبل ما يموت قال لي على كل حاجه. على العموم فكر على مهلك، وانا تحت امرك يا بطل. حمزة جالك لحد بيتك وهددك انه هيبلغ ويقول انك القاتل يا شحاتة، مش كده؟ ايوه، ده اللي حصل يا فندم. وقال كمان ان عنده شهود ضدي وطلب مني مبلغ علشان يسكت. انا ما حصلش يا بيه، انا لا هددت حد ولا خدت فلوس من حد. حمزة، الافضل تقولي الحقيقة. انا عمري ما اعرف الكذب. امال ايه اللي حصل؟ اتكلم.
يا بيه انا ما اعرفش حاجه عن الموضوع اللي حضرتك بتتكلم عنه، واول مره اسمعه. تحب اواجهك بشحاته؟ شحاته كذاب. ايوه كذاب. حمزة جالي لحد بيتي وهددني أنا وأختي وطلب مبلغ عشان يسكت. دفعت له كام يا طلعت؟ أنا ما كنتش موافق أدفع، لكن أختي الخوف شل تفكيرها وباعت صيغتها وادته اللي عايزه. هددت طلعت واخته باعت صيغتها ودفعت لك يا حمزه، وهددت شكري عشان كان في معاملات ماليه بينه وبين المجني علي لطفي، وهددت مدبولي وشحاته عشان كانوا اصحابه بيسهروا معاه. كذابين، كلهم كذابين. حمزه انت متهم بقتل لطفي. قتل؟ لا لا، ما قتلتوش. يعني حمزة عملها مع كل اللي كانوا على صلة بلطفي قبل ما يتقتل. وهو وقع في شر أعماله ومتهمينه بالقتل. أنا غلطت لما بعت صيغتي ودفعت له. وأنا كمان غلطت. كان لازم لما عرفت إنك دفعت له الفلوس ديت كنت بلغت البوليس عن حمزة، لكن خفت عليك. اتكلم يا شكري. أنا كنت مستلف من لطفي 5000 جنيه مفيش غيرهم. إنما هو كتبني كمبيالات ب6000 جنيه. وافقت عشان كنت بمر بظروف مالية سيئة، ودفعت قيمة كمبيالتين وخدتهم. وإيه اللي حصل بعد كده؟ بعد كده جيت أدفع كمبيالة، قال لي الكمبيالات ضاعت. الكمبيالات ضاعت يا شكري؟ يعني لو ما دفعتش مش هقدر أعمل حاجة، لكن أنا عارف إن عندك ضمير وهتدفع. خدعني بكلامه ودفعت، ولما جيت اديله قيمة آخر كمبيالة ضحك وقال لي شكري، أنا لقيت الكمبيالات، وعشان تاخدها يا حبيبي لازم تدفع 1000 جنيه زيادة. طبعا الفلوس بقى لها عندك مدة كبيرة، ولو شغلتها أنا كنت كسبت أكتر. لطفي كان قال لي إنه هيديني ورقة إنه خد كل حقه، إنما رفض يديني وهددني. أنا بصراحة بقى خفت على نفسي، والحقد ملا قلبي من ناحيته، وكنت عارف كويس إنه عايش لوحده. جيت له لقيت أصحابه طالعين عنده، استنيت لما مشوا وطلعت له وضربت الجرس. فتح لي الشراع. قلت له ايه يا شكري؟ ابدا، طمنته وطلعت الفلوس وزيادة عليهم 1000 جنيه اللي طلبهم. فتح لي الباب، دخلت قتلته وسرقت فلوسه وجريت. امال ايه اللي خلاك هربت من الحي اللي كنت فيه؟ حمزة هددني وقال انه شافني وعنده شهود، عشان كده انا خفت منه وقلت لنفسي لو دفعت له مش هيسيبني. عشان كده انا هربت وغيرت شكلي وهدومي واسمي ورحت قعدت في اسكندريه. وكنت بتعمل باسبور عشان تسافر بره وتهرب. كان لازم اقتله، كان لازم اقتل الشر والحقد اللي جواه. يا بيه كفايه المده اللي قضيتها في السجن، افرجوا عني بقى، وكفايه اني كشفت القاتل. حمزه، انت كل اللي عملته انك هددت شكري زي ما هددت شحاته ومدبولي وطلعت واخته، لكن ما كنتش تعرف القاتل الحقيقي. لكن انا لما هددت شكري هرب، ومن هروبه عرفتم انه هو القاتل. بس اللي لازم تعرفه كويس ان شكري وكل اللي كانوا بيسهروا مع المجني عليه لطفي وكمان طلعت واخته كانوا تحت عينينا ومراقبينهم كويس. تعرف مين صاحب الفضل في الكشف عن الجريمة يا حمزة؟ مين يا بيه؟ شحاتة صاحب الفضل، لأنه جه وبلغ عنك وعن حيلك وألاعيبك. وفي حاجة أهم، بصمات القاتل شكري كانت في مكان الحادث، وحضرتك لما هددت شكري خليته هرب. أنا عملت كده ليه؟ ده السؤال اللي لازم تسأله لنفسك، لكن كل اللي أقدر أقوله لك دي نهاية طبيعية للجشع والطمع. وقعت أحداث هذه القضية في مصر عام 1963. فؤاد تعالى يا فؤاد. هو انتي؟ بسرعة اركب علشان اوصلك. ومين قالك اني عايز اركب عربيتك يا سوسن؟ انا غلطانة في حقك، اركب بقى علشان ما ازعلش منك. يلا. لا، ومش هركب عربيتك بعد النهارده. يا سيدي معلش، انا بكرر اعتذاري واسفي. يلا بقى علشان خاطري. افضل ان امشي على رجلي يا سوسن. يسلم، حد يلاقي واحدة حلوة وشيك زي كده ويرفض يركب جنبها؟ برضه مش هركب، وبفضل امشي زي ما قلتلك.
فؤاد، الحقوني الحقوني. ممكن اعرف ايه اللي حصل بالظبط؟ انا لغايه دلوقتي مش فاهمه حقيقه اللي حصل، وليه الست دي تضرب اخويا فؤاد بالرصاص. لو سمحتي اهدي شويه وكلميني. اخويا فؤاد طلب مني مفاتيح عربيتي. مفاتيح عربيتك يا سوسن عشان هروح اشتري شويه حاجات وقابل خطيبتي. رفضت اديله مفاتيح العربيه لاني كنت مرتبطه بميعاد مع صديقه ليا في النادي. وبعدين؟ خرج فؤاد، حسيت انه زعلان، اتضايقت من نفسي وخدت العربيه ورحت له المحل اللي كان رايح يشتري منه الحاجات اللي طالبها. كملي ايه اللي حصل بعد كده يا سوسن؟ وصلت المحل لقيته لسه خارج منه، طلبت منه يركب معايا العربيه، قال لي لا، واثناء الكلام بيني وبينه لقيت واحده ست راحت ضربه بالرصاص. مين الست دي؟ اسمها ايه؟ ما عرفتش اسمها. شفتيها قبل كده؟ لا، عمري ما شفتها. كانت واقفه فين؟ قريب من المحل. اخوكي فؤاد يعرفها؟ ما عرفش. تفتكري ايه السبب اللي يخليها تضرب اخوكي فؤاد بالرصاص؟ الأستاذ فؤاد كان بيشتري قمصان وحاجات تانية من المحل بتاعي. انت تعرف فؤاد؟ زبوني يا بيه، زبوني هو واخته من مدة طويلة يا بيه. شفت ايه بعد كده؟ الأستاذ فؤاد اشترى حاجته وكان مبسوط وفرحان. شفت الست اللي ضربته بالرصاص؟ لما خرج من المحل خرجت معاه وقلت له مع السلامة. شفت المدمزيل أخته واقفة بعربيتها وهو بيكلمها. والست اللي ضربته بالرصاص كانت فين؟ كانت واقفة جنب فاترينة المحل يا بيه. اتكلمت معاها؟ لا يا بيه. وبعد كده ايه اللي حصل؟ فجأة سمعت صوت الرصاص، جريت لقيت فؤاد مرمي على الأرض. طب والست اللي ضربته بالرصاص؟ كانت واقفة وفي ايدها المسدس. عملت ايه بعد كده؟ جريت ومسكت الست والناس مسكوها معايا. قالت ايه لما مسكتها؟ ما قالتش حاجة خالص يا بيه، كانت واقفة ومتسمرة في مكانها. الست دي كانت تعرف فؤاد؟ الله أعلم. طيب شفتها معاه في المحل بتاعك؟ الست اللي ضربت فؤاد بالرصاص لا عمري شفتها ولا دخلت محلي، وأول مرة أشوفها يوم الحادث الملعون. بهية انت ليه مش عايزة تتكلمي؟ الكلام ملوش قيمة بعد اللي حصل. انت ضربت فؤاد بالرصاص؟ أيوه ضربته. ليه؟ اتكلمي. ليه ضربت فؤاد بالرصاص؟ كان لازم أقتله. تقتليه ليه؟ أنت عايز مني إيه؟ عايز أعرف الحقيقة. مفيش داعي تتعب نفسك، أنا معترفة إني ضربته بالرصاص. أيوه معترفة، وافتكر كفاية كده. انت تعرفي فؤاد منين يا بهية؟ بقول لك أنا معترفة، وممكن تريحوني وتخلصوني من حياتي وتعدموني. من فضلك جاوبي على السؤال. مش هجاوب ومش هتكلم وما عنديش حاجة أقولها. طيب عمل لك ايه فؤاد يا بهية؟ أهو أي حاجة، المهم قتلته، وما دام قتلته خدوني واعدموني وريحوني من العذاب. عذاب ايه يا بهية؟ أنا اتعذبت كتير في حياتي ومن حق استريح. بهية ايه المشاكل اللي تعرضت لها؟ مشاكل كتير كتير قوي. طيب ممكن اعرف نوع المشاكل دي؟ ويفيد بإيه تعرفها ولا ما تعرفهاش؟ بهية انا نفسي اساعدك. نفسك تساعدني بجد ولا مجرد كلام يا بيه؟ نفسي اساعدك وانا صادق في كلامي. وانا مصدقاك، عشان كده انا هريحك وبقول لك انا اللي ضربته بالرصاص وانا معترفة. ممكن تخليهم يعدموني بقى؟ يا بهية كل حاجة بتحصل في الدنيا ليها سبب. انت مش قلت عايز تساعدني؟ اساعدك لو اتكلمتي وقلتي على الحقيقة. انا تعبت ومن حق ارتاح. فؤاد خطيبي. بقالكم قد ايه مخطوبين يا آنسة أحلام؟ أكتر من 6 أشهر. حددتوا ميعاد للفرح؟ كنا محددين ميعاد الفرح بعد أسبوعين. طيب في خلافات بينك وبين فؤاد خطيبك يا آنسة أحلام؟ لا مفيش أي خلافات، ويوم الحادث كنت منتظرة فؤاد في بيتي لأنه كان عازمني على العشاء بره. فؤاد يعرف الست اللي ضربته بالرصاص؟ معرفش.
طيب ما سبقش اتكلم معاكي عن اي واحدة بتطرده؟ ما حصلش. سوسن اخت فؤاد كانت مخطوبة؟ لا. مفيش اي علاقة تربط خطيبك او اخته سوسن بالست دي او اي حد من اهلها؟ ما اعرفش حاجة خالص عن الموضوع ده. يعني لغاية دلوقتي بهية مش عايزة تقول السبب اللي خلاها تطلق النار على فؤاد؟ حاولت معاها كتير ما وصلتش لنتيجة. مؤكد تعرف فؤاد أو لها علاقة بيه، وإلا ما كانتش ضربته بالرصاص. طبعا تعرفه. طب إيه اللي مخليها عايزة تتخلص من حياتها؟ مؤكد في سر. ما هو لو منوعات اتكلمت الراديو وقالت على حقيقة حصريات العلاقة اللي درامية. بينها وبين فؤاد هنوصل للسر ده. مش جايز يا فندم وعدها بالجواز وخلي بيها مثلا؟ احتمال. عشان كده أنا عايزك تجمع لي تحريات عنها وعن ظروفها وعن كل ما يتعلق بحياتها. أنا صاحب البيت اللي ساكنة فيه بهية. إيه اللي تعرفه عن بهية؟ بهية سكنت عندي هي وجوزها من 3 سنين فاتوا. أمال فين جوزها؟ جوزها مات من حوالي سنة وسابها لوحدها. بعد موت جوزها فضلت لوحديها في الشقة؟ أيوة، فضلت عايشة لوحدي. عندها أولاد؟ لا. لها قرايب أو معارف كانوا بيترددوا عليها؟ ما شفتش غير واحدة جت وقعدت معاها فترة بسيطة وسابتها ومشت. يعني كانت بتبات معاها في الشقة؟ أيوة، قعدت معاها حوالي شهر وبعد كده اختفت. اسمها إيه اللي جت قعدت معاها في شقتها؟ اسمها نرجس. تقرب لها؟ الحقيقة معرفش. ونرجس دي سابتها ليه؟ برضو معرفش. فؤاد كان بيتردد على بهية في شقتها؟ ما شفتوش وما عنديش فكرة إن كان يعرفها أو ما يعرفهاش. انت عايز مني ايه؟ ما أنا قلت لك يا بهية أنا نفسي أساعدك. انا مش عايزه حد يساعدني، وقلت لك الكلام ده قبل كده. نرجس راحت فين يا بهية؟ ما اعرفش ومش عايزه اعرف. نرجس دي صديقتك؟ ايوه. وكانت قاعدة معاكي في شقتك لمدة شهر؟ مالكوش دعوه بيها وخلوها في حالها. نرجس إنسانة كويسة ومؤكد كانت بتحبك وبتخاف عليكي. خساره خساره، كل شيء ضاع. إيه هو اللي ضاع؟ انت بتلف وتدور عشان ايه؟ انا معترفه اني ضربت فؤاد بالرصاص، ومادام معترفه سلموني الحبل المشنقه وريحوني من الدنيا كلها. بس فؤاد تهمه حياتك. كذب. ايوه كذب. مفيش حد تهمه حياتي، وكفايه كفايه ارجوك. واي سؤال مش هجاوب عليه مهما كانت الظروف. وحياتي ملهاش اي قيمه، فاهم؟ ملهاش اي قيمه. الحمد لله على السلامة يا فؤاد. الله يسلمك، والحمد لله اللي جات لحد كده. افتكر دلوقتي ممكن نتكلم شوية مع بعض يا فؤاد؟ انا تحت امرك يا فندم. انت تعرف بهية منين؟ مين بهية دي؟ الست اللي حاولت تقتلك. هي اسمها بهية؟ ايه ما كنتش تعرف اسمها؟ لا. امال ضربتك بالرصاص ليه؟ معرفش. واحدة تحاول تقتلك بالرصاص من غير ما تعرفك يا فؤاد؟ ده انا اللي مستغرب له. تتعرفها من زمان؟ بقول لحضرتك عمري ما شفتها الا يوم الحادث، وحتى يوم الحادث انا ما شفتهاش كويس. يعني ما فيش اي علاقة تربطك بيها؟ لو كنت اعرفها او سبق شفتها كنت قلت لحضرتك. طب انت تعرف بيتها؟ يا فندم بقول لحضرتك ما اعرفهاش خالص، ولا اعرف بيتها ولا اعرف هي ساكنه فين. طب تعرف نرجس؟ مين نرجس دي؟ اللي كانت قاعدة مع بهية في شقتها. انا لا اعرف نرجس ولا بهية ولا عمري شفته. مساء الخير يا استاذ فؤاد. اهلا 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 وسهلا، اتفضل. متشكر قوي. ازاي صحتك دلوقتي؟ الحمد لله، زي ما بيقولوا عمر الشقي باقي. اعمل لنا فنجانين قهوه يا سوسن. لا متشكر قوي، انا مش جاي عشان اتعب المدمزيل اختك. ابدا، انا نفسي اشرب فنجان قهوه معاك، وكتر خيرك انك جيت تسال عليا. ازاي بقى؟ انت مش بس زبون محل، انت والمدمزيل اختك، انت راجل اخلاق وكلك انسانيه وتستاهل كل خير. الحمد لله اللي وصلت لكده. والست اللي ضربتك بالرصاص دي حكايتها ايه؟ انا زيك لغايه دلوقتي مش فاهم ليه عملت كده. يعني مفيش سابق معرفه؟ ابدا. سبحان الله في امرها. انا اللي مستغرب له مادام ما اعرفهاش ليه عملت كده، ايه هدفها؟ انا تحت امرك وفي خدمتك يا بيه.
انت بتشتغل ايه؟ السباك يا بيه. تعرف نرجس؟ مراتي يا بيه وام عيالي. وهي فين دلوقتي؟ مسافرة يا بيه عند أهلها في البلد. نرجس مراتك كانت تعرف واحدة اسمها بهية؟ أيوة يا بيه، وكانت راحت قعدت معاها كام يوم في شقتها كده. ليه؟ ايه السبب؟ أنا يا بيه كنت بصلح الحوض والحنفيات في بيت الست بهية، وبعد ما خلصت شغلي قالت لي: من فضلك يا اسطى، ما تعرفش واحدة تقعد معايا في شقتي؟ شغالة يعني؟ مش شغالة بالمعنى المفهوم ده، أنا بس عايزة حد يونسني عشان عايشة لوحدي. خلاص أدور لك أي واحدة، وأنا مستعدة أدفع لها المبلغ اللي هي عايزاه. باين عليك ست طيبة وبنت حلال. ربنا عالم باللي في قلبي. هو عدم المؤاخذة يا ست هانم، جوز حضرتك فين؟ تعيش أنت، وزي ما أنت شايف وحيدة وماليش حد. صح يا ست هانم، والواحدة قاسية وصعبة قوي. عشان كده أنا عايزة واحدة تقعد معايا، تبقى أخت وصديقة ليا. حاضر يا ست هانم، هشوف لك واحدة وهريحك خالص. ها وبعدين؟ صعبت عليا وحدتها بيه، عشان كده كلمت مراتي نرجس وجت قعدت معاها مدة كده. وسابتها ليه؟ أنا بيه لاحظت كده إن مراتي نرجس اتعلقت بيها وخدت على العيشة معاها ونسيتني، عشان كده قلت لها لازم تسيبها. انت زرت بهية في شقتها بعد ما مراتك ما قعدت معاها؟ ساعات يا بيه حسب ظروف شغلي. شفت فؤاد في شقة بهية؟ لا يا بيه، عمري ما شفته ولا أعرفه خالص. وبعدين يا فؤاد؟ مش كفايه اللي حصل لي؟ انا كده تعبان. ايوه بس احلام خطيبتك احلام اتغيرت، ما بقتش زي الاول من يوم الحادث اللي حصل لي. احلام، افهم انت عايزه ايه بالظبط؟ انا هسيبك تتفاهمي معاها، واللي عايزاه انا مستعد انفذه. ها يا احلام، اخر حاجه كنت اتصورها ان ده يحصل. ايه بس اللي بتفكري فيه؟ انتي مش عارفه حقيقه شعوري. طب قوليلي، انت عندك شك ان اخويا فؤاد بيحبك؟ فؤاد اتغير، ومتهيألي كده انه... متهيألك ايه؟ اتكلمي. مؤكد كان يعرف بهية دي، ولا ما كانتش حاولت تقتله؟ يعني سبب المشاكل دي الحادث اللي حصل؟ ما هو بالعقل كده، ليه واحدة تحاول تقتل واحد ما تعرفوش؟ لازم تثقي في فؤاد يا أحلام. كنت بثق فيه، لكن ايه يا أحلام؟ ده لو ما كانش حصل اللي حصل كان زمانكم متجوزين دلوقتي. مؤكد اللي اسمها بهية لما عرفت انه هيتجوزني، مش عارفة هقول ايه، ما هو مش معقول. بهية بالرغم من مرور المدة دي كلها لغاية دلوقتي ما اتكلمتش ولا قالت انها تعرف فؤاد. لانها مش عايزة فضايح. فضايح ايه بس اللي بتتكلمي عنها؟ انتي موهومة وبتفكري غلط. جايز. دي الحقيقة، فؤاد اخويا وانا متأكدة من اخلاقه كويس قوي. السؤال اللي هيفضل شاغل بالي، ليه بهية حاولت تقتله؟ ليه؟ اتكلمي يا نرجس. بهية قاست كتير يا بيه، قاست كتير قوي. وسبتيها ليه؟ جوز الله يسامحه بقى هو اللي طلب مني اسيبها. طب ايه اللي تعرفيه عن بهية يا نرجس؟ كل خير يا بيه، دي ست طيبة وخيرها كتير وقلبها طيب. فؤاد كان يعرف بهية منين؟ فؤاد لا كان يعرفها ولا عمري شفته عندها. امال ضربته بالرصاص ليه؟ العلم عند ربنا يا بيه. طب ايه اللي تعرفيه عن بهية؟ بعد ما جيت وقعدت عندها فتحت لي قلبها. قالت لك ايه؟ في يوم جه جوزي يطل عليا، وبعد ما خد الفلوس اللي عايزها مشي. يا ساتر، انا مش فاهمه ليه هو بيعمل كده. الله، ست هانم، ست بهية. ايوه يا نرجس. مالك يا ست بهية كفالة الشر؟ مفيش حاجه. مفيش حاجه ازاي وانا شايفاكي سرحانه ومهمومه؟ فضفضيلي وقوليلي مالك يا ست بهية. زي النهارده كان عيد جوازنا يا نرجس، عارفه في اليوم ده كان بيحصل ايه؟ ربنا يرحم الجميع. عمره ما اساء لي، كان دايما متسامح وصابر، والكلمه الحلوه في قلبه وعلى شفايفه. بقولك ايه، اعمل لك فنجان قهوه؟ ليه السعاده عمرها قصير؟ ليه ها وبعدين يا نرجس؟ شربنا القهوه وقعدت تحكي لي عن المرحوم جوزها، وازاي كان مهنيها وبسطها،
وريحتها بكلمتين وقلت لها تنسى، لغاية ما في يوم لقيتها راجعة من بره مبسوطة وفرحانة. سألتيها عن السبب؟ انا هقول لك عن السبب يا نرجس. يا ريت يا ست هان، يا ريت دايما اشوفك كده فرحانة ومبسوطة. مختار يا نرجس. مين مختار ده؟ وقالك ايه؟ بهية، أنا كنت زيك فاكر الدنيا انتهت لما فقدت مراتي، لكن مع مرور الأيام حسيت إن في حاجة اسمها أمل، وإن مع الضحكة والبسمة هترجع الحياة وتبقى حلوة. وعرفت انها بتحب واحد اسمه مختار. كلمة الحب مش كفاية للتعبير عن اللي في قلبي. انت بقيتي عمري، دنيتي، كل شيء حلو في حياتي. شفتي مختار ده؟ ايوه، ورحت وقابلته معاه. نفسي اسعدك يا بهية. مختار، انت خليتني احس بطعم الدنيا وجمالها من جديد يا مختار. وانت نسيتيني الحزن وشلتي السواد اللي جوه قلبي. الحياة بقت حلوة قوي يا مختار. وهتفضل حلوة طول ما انت جنبي. ها، وبعدين ايه اللي حصل بعد كده؟ الدنيا دي غريبة صحيح. ايه يا نرجس اللي جرى بين مختار وبهية؟ في يوم عرفت حاجة ما كنتش مصدقاها يا بيه. حاجة ايه؟ مش ممكن مختار يعمل كده. انا مش مصدقه. مؤكد اللي سمعته ده غلط. ايوه غلط. ايه اللي سمعته غلط ده؟ يومها قلبي كان هيقع من الصدمة. مش معقول. ده انا اديته فلوسي واديته صيغتي عشان نتجوز. وعرفت انه انسان مش كويس وطماع وما عندوش ضمير. ما صدقتش، وعشان كده رحت بنفسي وقابلته. مين؟ ست نرجس، اهلا وسهلا، ازيك؟ صحيح الكلام اللي سمعته ده يا استاذ مختار؟ كلام ايه بقى ان شاء الله؟ صحيح انت؟ انا ايه بس؟ مالك؟ ما تتكلمي. انا مش مصدقه، الكلام مش عايز يطلع من قلبي. اريحك انا بقى. يا ريت. انا فعلا كنت عايز اتجوز بهية. امال ايه اللي حصل يا استاذ مختار؟ كمان مش عيب الواحد برضو يدور على مصلحته. مش فاهمه. لا، ده انت فاهمه كويس قوي. انت مثلا مش جوزك المحترم قعدك مع ست بهية؟ طب ليه مع انه كسيب ومبسوط؟ انا عمري ما كنت طماع. وانا كمان مش طماع. بس انت خدت صيغه بهية وفلوسها. قلت احطهم في مشروع نكسب منه قرشين. والنتيجه؟ المشروع طلع فاشل. على العموم انا هرجع لها فلوسها في الوقت المناسب. طب والجواز؟ اسمه ونصيب. يعني ايه؟ افهميها زي ما يعجبك بقى. هتتجوز بهية ولا زي ما سمعنا هتتجوز واحده غيرها؟ بهية ما حلتهاش حاجه، وانا عليا ديون، لو ما دفعتهاش هدخل السجن. يرضيكي برضو ادخل السجن؟ ها، وايه اللي حصل بعد كده يا نرجس؟ الكلام اللي قاله مختار كان صعب. قلت الكلام اللي حصل بينك وبين مختار لبهية؟ لا، ما كنتش عايزه اقول لها حاجه، ولا حتى عايزه اقابلها. اقول لها ايه وهي حبة عيني متعلقه بيه. لكن رحت لها بيتها علشان حاجتي كانت هناك. وطبعا اتكلمتي معاها. دموع عينيها ما خلتنيش عارفه اتكلم. ليه يا مختار؟ ليه؟ ده انا حبيتك. كنت فاكر انك هتعوضني عن المرحوم جوزي. يعني كل كلامك كان كده وخداع وغش. ليه؟ ده انا عمري ما زعلتك. ده انا اديتك فلوسي وصيغتي وكنت مستعدة لأي تضحية عشان السعادة اللي دورت عليها كتير. ليه يا مختار؟ ليه؟ قعدت معاها كام يوم أواسيها وأصبرها، لكن مفيش فايدة. وايه اللي عملته بهية بعد كده؟ لاحظت إنها بدأت تعمل حاجات غريبة. كانت لا بتنام ولا بتاكل، وساعات كانت بتكلم نفسها وتهلوس. ما قدرتش استحمل وسبتها ومشيت، وأنا قلبي قايد نار علشانها.
انا معرفش مختار ولا عمري شفته قبل كده. وانا كمان لا شفت مختار ولا نرجس ولا بهية، ولا اعرف حاجة من كل اللي حصل ده. افتكر بعد اللي حصل واللي عرفتيه لازم تتكلمي يا بهية. ما كنتش عايزة حد يعرف حاجة من كل اللي حصل. كان نفسي تموتوني وتريحوني من الدنيا كلها. مختار صحيح ضحك عليكي وخد فلوسك وصيغتك؟ ما كنتش مصدقة، كان عندي أمل يرجع لي، لغاية ما شفت مختار مع البنت اللي فضلها عليا. قررت أتخلص منه، أنتقم منه. خدت المسدس ورحت وراه. صعب علي، رجعت فكرت هو ملوش ذنب. أيوة ملوش ذنب. ده قال لي أحلى منوعات وأجمل الراديو كلام في الدنيا. حصريات درامية. مؤكد البنت اللي سابني عشانها هي السبب. أيوة هي السبب. شفتها ليها طريقة في الكلام غريبة، هي اللي أثرت عليه وخلته ينساني. ووقفت جنب المحل في الشارع أفكر، لقيتها بتضحك وبتغريه عشان يركب معاها العربية. أيوة الدم غلع في عروقي. ايوه بس اللي كانت بتضحك وبتطلب من فؤاد يركب معاها اخته سوسن، ومختار كان بعيد، والبنت اللي كان هيتجوزها ما كانتش موجودة. أنا مش عارفة إيه اللي حصل. تهيألي إن سوسن هي نفس البنت، نفس الطريقة، نفس الحركات، نفس الكلام، وما درتش وضربت سوسن بالرصاص. يعني انت كان قصدك تضربي سوسن لانك تخيلتيها نفس البنت اللي حبها مختار وفضلها عليكي. أنا كنت في حالة نفسية صعبة وضربتها بالرصاص. بس الرصاص جه في فؤاد. أنا ما أعرفش بقى إيه اللي حصل. أنا ضربت الرصاص وبس عشان أقتل سوسن، جت الرصاصة في فؤاد. كان لازم تحكمي العقل يا بهية، كان لازم تحكمي العقل يا بهية في كل تصرفاتك. ومش معنى ان واحد زي مختار يضحك عليكي ويغشك ان كل الناس زيه. خلاص استريحت، عرفت الحقيقة. مستني ايه بقى؟ اطلب منهم ياخدوني السجن، اطلب منهم يموتوني، يحكموا عليا بالاعدام، يريحوني بقى. حرام حرام. وقعت أحداث هذه القضية في مصر عام 1971. صباح الخير يا ست هانم. صباح النور. مين حضرتك؟ أنا شادية، اسمي شادية يا ست هانم. آسفة يا بنتي مش واخدة بالي. شادية مين؟ ما هو أصل حضرتك ما تعرفينيش، أنا جاية لك من عند ابنك الأستاذ رمزي. أخباره إيه؟ عامل إيه؟ كويس قوي الحمد لله، وبعتني لحضرتك علشان أقعد معاكي وأخدمك وأشوف طلباتك لغاية ما يرجع بالسلامة. أنت شفتي رمزي ابني فين؟ في اسكندرية يا ست هانم، وهو اللي طلب مني أجي علشان أخدم حضرتك. بس رمزي ما قالش إنه هيبعت لي حد. الحقيقة هو كان باعت معايا جواب لحضرتك، لكن الجواب ضاع مني. ضاع منك إزاي؟ في محطة القطر وأنا بطلع فلوس علشان أقطع التذكرة، يظهر وقع مني. أيوة يا بنتي، بس يعني على العموم حضرتك ما تقلقيش، أنا هشوف مكان أقعد فيه لغاية ما ابن حضرتك يرجع بالسلامة من اسكندرية. هو قال إنه مش هيتأخر أكتر من أسبوع، وهيفوت على خطيبته سوسن. سوسن؟ هو أنت تعرفي خطيبة ابني؟ لا، لكن دي هي الأمارة اللي اداهالي علشان حضرتك تطمني، وقال إن المرحوم والده مات من حوالي 3 أشهر، وإن حضرتك قاعدة لوحدك، وقال كمان إن حضرتك ليكي أخ اسمه الحاج سيد. صح، بس أنت عرفتي كل المعلومات دي إزاي؟ ابن حضرتك الأستاذ رمزي حكاها لواحد من أصحابه، وقال لصاحبه إنه بيدور على شغالة عشان تقعد مع حضرتك لغاية ما ينقل نفسه من فرع الشركة في اسكندرية ويجي هنا مصر. واختارك أنت عشان تقعدي معايا؟ أيوة يا ست هانم. طيب تعالي يا بنتي ادخلي. لكن يا ست هانم أنا حاسة كده إنك مش مطمنة، وبقول يعني أشوف مكان أقعد فيه لغاية ما يرجع ابنك الأستاذ رمزي.
معلش يا بنتي اعذريني. لا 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 ابدا، اللي بتعمليه حضرتك ده هو الصح، ولو ما كانش بس الجواب ضاع مني كانت انتهت المشكلة. ربنا ما يجيب مشاكل يا بنتي. يا رب. الله، وليه بس العياط يا بنتي؟ بلاش، انا مش ناقصه. هفضل كده طول عمري دايخة ومحتارة وشاربة المر والغلب في حياتي كلها. عشرة عمر، أكتر من 40 سنة عايشة مع المرحوم جوزي. ربنا يرحمه ويرحم الجميع ويديكي طولة العمر يا ست هانم. كان حكيم في كل تصرفاته. بعد الجواز قالوا لي مفيش حاجة تربط الراجل بالست غير الأولاد. أنا كان نفسي يكون عندي منه أولاد كتار، لكن هو قال لا، ولدين بس نربيهم أبرك من 10. والمرحوم ساب لحضرتك كده كام ولد؟ رمزي ربنا يحرسه، وبنت واحدة دكتورة قد الدنيا، اتجوزت وسافرت بره مع جوزها، مبسوطة وسعيدة الحمد لله. وعلمتوهم أحسن تعليم وربيتوهم أحسن تربية. كان كل جهدنا وفلوسنا علشانهم. ربنا يطرح البركة فيهم. لو كان أبويا عرف كده. لكن أبويا كان جاهل مش متعلم، قعد يخلف ويخلف لما بقينا 8. لما أمي صحتها اتهدت وتعبت سابها وراح اتجوز غيرها. يا ساتر يا رب. معرفش يعلم حد مننا كويس، كل اخواتي البنات تعبانين وشقيانين في حياتهم. هي خلفتهم كانت كلها بنات؟ 8 بنات يا ست هانم، 8. وعشان ابويا عايز ولد سابهم. حتى الواد اللي جابه من مراته التانية معرفش يربيه ودخل السجن. كفاية يا شادية، كفاية عياط يا بنتي. ايوه عندك حق، انتي ذنبك ايه اتعبك معايا؟ قومي اغسلي وشك واعملي لنا فنجانين قهوة. لا يا ست هانم لا، انتي النهارده شربتي قهوة كتير قوي وكده مش كويس على صحتك، وانا خايفة عليك يا ست هانم. فيك الخير يا بنتي، ربنا يسترها معاكي. هقولك ايه، اسمتي ونصيبي كده. معقول اللي بتقوليه ده؟ بس شادية باين عليها طيبة. ازاي تدخلي واحدة زي دي شقتك من غير ما تعرفيها كويس؟ ما انا قلت لك اللي حصل. غلط، اكبر غلط اللي عملتيه. تعالى معايا بسرعة. على فين؟ نرجع بيتك ونشوف اللي حصل. مش جايز البنت دي حرامية؟ حرامية؟ ايه ده باب الشقة مفتوح. مفتوح؟ شادية يا شادية الحقني يا حاج. في ايه؟ في ايه؟ شادية مرمية والدم مغرق الارض. وايه اللي حصل بعد كده؟ كل اللي حصل حكيته لحضرتك. لقيت شقتي مسروقة. ازاي انت وثقتي فيها ودخلتيها شقتك؟ جابت لي امارات من ابني، كلام كتير قالته خلتني صدقتها. اسمها ايه؟ اسمها شادية. شادية ايه؟ معرفش. وراتك بطاقتها؟ لا. جاتلك من قد ايه؟ من 3 أيام بس، وقعدت معايا وكانت مكسورة وحزينة. قالت لك جايه منين؟ من اسكندرية، من عند ابني رمزي. من اي بلد؟ قالت انها من بلد صغيرة كده جنب دمنهور. في المدة اللي قعدتها عندك محدش اتصل بيها او جالها؟ ما شفتش حد خالص، ودايما قاعدة جنبي وساكتة، لكن بالها مشغول. قالت لك ايه عن حياتها؟ ما فيش غير اللي حكيته لحضرتك. ابوها خلف 8 بنات، ولما امها صحتها اتدهورت سابها واتجوز غير امها عشان كان عايز ولد. انت سلمتيها مفتاح شقتك؟ لا، المفتاح كان في جيبي. كانت بتسيبك وتخرج؟ ما حصلش غير مرة واحدة، راحت السوق جابت شوية حاجات ورجعت على طول. لما خرجتي رحتي لاخوكي، قفلتي عليها الباب بالمفتاح؟ لا، ما قفلتش بالمفتاح. طب خلال المدة اللي قعدتها معاك المجني عليها شادية، ما حدش زارك انت وشافها عندك؟ ما حد زارني خالص ولا شفتش حد. ممكن تقولي لي الحاجات اللي اتسرقت من الشقة؟ مراتي كانت تعبانة شوية، عشان كده أختي جت تزورني. قالت لك ايه عن شادية؟ لما عرفت إنها سابتها لوحدها في شقتها وحكت لي على اللي حصل خفت. خفت من ايه؟ خفت تكون شادية دي حرامية. وايه اللي عملته؟ خدت أختي في عربيتي ورحت بسرعة أطمن. لقينا الشقة مفتوحة ومسروقة وشادية مرمية والدم مغرق هدومها، وبلغنا البوليس.
انا ما اعرفش حاجه خالص عن اللي اسمها شاديه دي. بس والدتك يا رمزي بتقول انك بعتها عشان تقعد معاها وتخدمها. انا بقول لحضرتك انا ما اعرفش عنها اي حاجه وعمري ما شفتها. انت قلت قدام حد من اصحابك انك محتاج شغاله تقعد مع والدتك؟ انا فعلا قلت الكلام ده قدام اكتر من صديق، لكن محدش من اصدقائي قال لي انه يعرف شغاله او قال لي حاجه عنها. انت بالك قد ايه في اسكندريه؟ انا بقالي اكتر من سنتين في فرع الشركه في اسكندريه، وبعد ما مات المرحوم والدي طلبت نقلي لفرع الشركه في القاهره. خطيبتك كانت تعرف المجني عليها شاديه؟ لا، ولو كانت تعرفها كانت قالت لي، وخصوصا ان في خلافات بيني وبين خطيبتي. خلافات على ايه؟ بعد موت المرحوم والدي انا طلبت من خطيبتي انها تيجي معايا للقاهره علشان اكون جنب والدتي وما سيبهاش لوحدها، لكن خطيبتي بقى رفضت. ولو كانت خطيبتي تعرف شاديه دي طبعا كانت هتقول لي، لان وجودها هيحل المشكله. اخر مره كنت مع والدتك امتى؟ يوم السبت اللي فات، وبعد ما خالي ما اتصل بيا وقال لي على الحادث جيت بسرعه. والدتك غلطت لما دخلت واحده ما تعرفهاش شقتها. عندك حق يا خالي، بس ماما تعبانه قوي. المنظر اللي شفناه تعب اعصابها. اللي محيرني يا خالي البنت دي اللي اسمها شاديه عرفت عنوان بيتنا ازاي؟ البوليس بيدور ويحقق. ايوه، لكن مين اللي سرق الشقه ومين اللي ضربها؟ مين له مصلحه يقتلها ويخلص منها؟ هي يا بيه، هي مراتي يا بيه. شاديه تبقى مراتك يا محروس؟ ايوه يا بيه، بس اسمها الحقيقي فردوس مش شاديه. بقالكوا كام سنه متجوزين يا محروس؟ اكتر من 5 سنين يا بيه. وشاديه قصدي فردوس ايه اللي وداها عند والده رمزي؟ ما اعرفش، انا لما شفت صورتها في الجرنان وعرفتها جيت عشان اقول اللي عندي. انت تعرف رمزي؟ لا ابي، عمري ما شفته قبل كده. ووالده رمزي؟ ما شفتهاش ولا اعرفهاش ولا اعرف حتى بيتها فين. امال ايه اللي حصل بينك وبين فردوس مراتك يا محروس؟ انا بيه على باب الله بشتغل بياع سريح بلقط رزقي، بس بعد ما سبت بلدي وجيت مصر غلطة وقعت فيها يا بيه. غلطة ايه يا محروس؟ زهقت من الشغل في بلدي، مش فاهم ايه اللي خلاني سمعت كلام واحد بلدياتي وجيت مصر. ضعت في الزحمة والمشاكل واضطريت اشتغل بياع سريح. وليه مراتك سابتك وهربت منك؟ في يوم رجعت من بره هلكان وتعبان. اللي اخرك يا محروس؟ شوفي لي لقمة كلها وبعدين اسأليني يا فردوس. قاعد لحد دلوقتي من غير اكل؟ فردوس بطلي كلام، شوفي لي شوية مية سخنة وحبة ملح احط رجليا فيهم، انا تعبان من كتر اللف. تعب نفسك وتعبني معاك. وبعدين بقى، هو انا ليا شغلة ولا صنعة اكسب منها عيش غير اللي انا بعمله ده؟ هو يا ترى كسبت كم من لف طول النهار يا اخويا؟ يا ريتني فضلت هناك في بلدنا الصغيرة جنب الارض، ما كانش ده بقى حالي. وايه تاني؟ كمل. يوه، اكمل ايه تاني بس؟ عايزاني اسرق ولا اعمل ايه؟ وكنت اتجوزت بنت عمك واشتغلت في ارض ابوها، مش كده؟ مش ده قصدك يا محروس؟ كفايه يا فردوس، انا مش ناقص. ولما انت مش عاجباك العيشه معايا مستحمل ليه؟ يا ناس حرام عليكي، حرام. تعبان وهلكان مش قادر اصلب طولي. ادي اللي باخده منك، كلام كلام وبس. وبعدين يا محروس؟ ليل ونهار يا بيت سم بدني، نفسها تلبس وتحط دهب في ايديها، لكن انا ايه اللي في ايدي اعمله؟ سابت لك البيت ومشيت امتى؟ بقالها اكتر من 3 اسابيع. وانت عملت ايه؟ هعمل ايه بس يا بيه؟ بلغت البوليس عن غيابها بعد ما دورت في كل حتة ممكن تروحها وما لقيتهاش. فردوس. مين فردوس؟ ما هو ده اسمها الحقيقي، فردوس، مش شادية زي ما قالت لك. طب وليه انكرت اسمها الحقيقي؟ مش ده المهم يا حاجة، المهم جوز فردوس بيقولوا انها سابته البيت من اكتر من 3 اسابيع. بس هي ما جاتش عندي الا في اليوم اللي قلت لحضرتك عليه، بعد ما ابني رمزي سافر بيوم واحد. امال المدة اللي فاتت بعد ما سابت جوزها راحت فين؟
بلاش تشغلي نفسك وشوفي صحتك، ومش مهم بقى اللي اتسرق من الشقة. كانت فين قبل ما تيجي عندي؟ وقاعدة فين؟ وعملت ايه؟ وبعدين قلت لك يا ماما ما تشغليش نفسك بيها. وقالت لي اسمها شادية، وبعد كده اتضح ان اسمها الحقيقي فردوس. خلاص يا ماما، أرجوكي ما تجيبيش سيرتها تاني بعد النهاردة. خلينا بعيد، وهو البوليس بقى هو اللي هيتصرف ويعرف حقيقتها. استرها يا رب، استرها يا كريم. دي مراتي انا بيه. منوعات الراديو فردوس تبقى مراتك؟ حصريات أيوة درامية. دي مراتي واسمها محاسن. انا شفتها في المستشفى وهي راقده في سريرها. يا ريت تقدر تتكلم وتحكي لحضرتك وتقول لك ان انا جوزها. اتجوزتها امتى يا حسن؟ هي بيه قسيمه الجواز موجوده، وانا لما شفت صورتها في الجورنال جيت جري واتاكدت انها مراتي. قابلتها ازاي واتجوزتها امتى يا حسن؟ انا بيه صاحب دكان، وفي يوم جات لي لحد باب دكانتي. لو سمحت، عايزة باكو بسكوت. اتفضلي. اي خدمه تانية؟ ها؟ الله، ايه مالك ماسكه باكو البسكوت وسرحانه في ايه؟ لا أبدا، مفيش حاجة. طب من فضلك تمن البسكوت. معلش، أنا آسفة. الله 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 الله. ايه انت بترجعي البسكوت ليه؟ أصلي ما عنديش تمنه، وأنا انت ايه بس؟ جعانة، لكن يا ساتر يا رب، ايه اللي جرى في الدنيا؟ خدي يا ستي، ادي البسكوت وادي باكو كمان. وبعدين بقى يا ستي مفيش داعي للعياط. هعمل إيه؟ نصيبي كده. مالك بس يا بنت الناس؟ ايه حكايتك؟ أنا مش عارفة إيه اللي ممكن أعمله. يا ريتني وقعت من القطر ومت وارتاح. يا ساتر يا رب، ليه بس كده؟ أنا حاسة إني دايخة وممكن أقع من طولي وأموت. طب استريحي وقولي يا رب، مفيش حاجة تستاهل. ها، وايه اللي حصل بعد كده يا حسن؟ صعبت عليا بيه، كلت وشربت. في الأول ما كانتش راضية تاكل، لكن أنا لحيت عليها وأكلتها وشربتها وارتاحت شوية ورجعت تعيط. وبعدين بقى ما قلتلك مفيش حاجة تستاهل. كتر ألف خيرك يا سي حسن. يا ست الخير من عند ربنا، العبد مفيش في ايده حاجة، الرازق هو الكريم. كلامك بيريح قلبي. أنا مش عارفة لو ما كنتش قابلتك كان جرى لي إيه. كل خير إن شاء الله. أنا غلطت يا سي حسن. غلطت في إيه بس؟ بس كنت هعمل إيه وهو قاسي وصعب. هو مين ده؟ جوز والدتي. بعد ما والدي مات، والدتي كان عندها كم عيال، هتعمل ايه وتأكلهم منين؟ اضطرت انها تتجوز واحد تاني عشان يأكلهم. اتاري راجل ناقص وحقير وعايز يشغل اخواتي علشان ينقلوا له البضاعة. بضاعة ايه؟ المخدرات. ومش كده وبس، لما خفت على اخواتي وقلت لا، فكر في حاجة يسكتني بيها. فكر في ايه؟ جاب لي واحد من رجالته اللي بيشتغلوا معاه علشان يجوزوهولي، فخفت على نفسي وهربت، ومش عارفة اروح فين، مش عارفة اعمل ايه. وعملت ايه بعد كده معاها يا حسن؟ صعبت عليا لما قالت لي خليني هنا اكنس لك الدكان وامسحها لك واشتغل اي حاجة عندك، المهم تنقذني من العذاب اللي انا عايشة فيه، ربنا يخليك. خفت عليها بيه وشغلتها معايا في الدكان، والحقيقة لقيتها مخلصة وطيبة وخايفة على دكانتي. واتجوزتها امتى يا حسن؟ بعد ما جت دكاني بحوالي اسبوع. كنتش تعرف انها متجوزة؟ لا بيه معرفش، وهي قالت لي انها ما اتجوزتش قبل كده. وطلعت متجوزة راجل تاني على جوزها، وفي كل حتة تقول اسم شكل، مرة فردوس ومرة محاسن ومرة شادية. كفاية يا رمزي، كفاية لحسن والدتك تسمع. عندك حق يا خالي، والدتي مش لازم تسمع حاجة زي كده. بس بقى اللي محيرني البنت دي ازاي تعمل كل ده، وازاي الناس تصدقها بالبساطة دي، ازاي؟
الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. افتكر ممكن دلوقتي تتكلمي، بس قبل ما تتكلمي اعرف اسمك الحقيقي، شادية ولا محاسن ولا فردوس؟ اسمي الحقيقي فردوس. كويس. ايوه فردوس. مين اللي حاول يقتلك ويسرق الشقة؟ أنا كنت متجوزة محروس، شفت معاه العذاب والمر، ليل ونهار في الشارع وسايبني لوحدي وفلوس مفيش. وعشان كده هربتي منه؟ كان لازم أهرب، حسيت إني هموت وأنا معاه، كنت مدفونة بالحياة. وبعد كده رحتي فين يا فردوس؟ رحت لحسن في الدكانة بتاعته وحكيتي له قصة طويلة عريضة وقلت ان اسمك محاسن، وصدقني وشغلني معاه في دكانته وخليته حبني وتجوزني. حسن كان يعرف انك متجوزة محروس؟ لا يا بيه لا، حسن إنسان طيب وصدق كل الكلام اللي قلته له وتجوزني. طب ليه سبتيه وهربت؟ في يوم لقيت محروس جوزي الأولاني ماشي في نفس الشارع اللي كان فيه الدكان، خفت يشوفني وهربت على اسكندرية عند واحدة صاحبتي. وبعدين شفت رمزي. شفتيه فين؟ كان قاعد في كازينو على البحر في اسكندرية، وسمعته بيقول لصاحبه: اللي تعبني والدتي من يوم ما مات المرحوم والدي وهي لوحدها، واختي مسافرة بره وملهاش حد. انا قدمت طلب للشركة علشان اسيب فرع الشركة هنا في اسكندرية واروح القاهرة وابقى جنبها، لكن خطيبتي سوسن بقى مش عاجبها تصرفاتي وانا محتار، وهفضل هنا في اسكندرية اسبوع بحاله وسايب والدتي لوحدها. وقعد يحكي لصاحبه. وعرفت العنوان ازاي؟ قال لي العنوان لصاحبه ولقطته بسرعة وسافرت لوالدته وقعدت معاه. طب مين اللي حاول يقتلك وسرق الشقة؟ واحد معرفوش يا بيه، أنا كنت قاعدة لوحدي في الشقة، سمعت جرس الباب، قمت فتحت لقيت واحد حط سكينة في رقبتي، ولما صرخت ضربني بالسكينة ومعرفش بعد كده إيه اللي حصل. بعد رفع البصمات من الشقة وصلنا للي حاول يقتل فردوس وسرق الشقة. مين؟ حد كانت تعرفه فردوس؟ لا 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 لا، ده واحد ضمن تشكيل عصابة من المعروف عنهم سرقة الشقق. معنى كده ان لو كانت والدتي... الحمد لله انها ما كانتش موجودة، وخصوصا ان والدتك ما كانتش حريصة بتفتح باب شقتها لأي غريب من غير ما تتحقق منه. الحمد لله الحمد لله. المهم تكون والدتك اتعلمت من اللي حصل يا أستاذ رمزي. أنا مش هسيبها، مش هتخلى عنها أبدا حتى لو فسخت خطبتي. معقول أسيب والدتي بعد اللي حصل؟ اسمع يا رمزي يا ابني. أيوة يا ماما. البنت دي أنقذتني من الموت فعلا. لولا فردوس دي كان زماني... ما تكمليش يا ماما، ما تكمليش، ولازم تكوني حريصة بعد كده. اسمع يا رمزي. أيوة يا ماما. أنا خلاص مش هسيب فردوس دي أبدا، لازم أعالجها، هعالجها في أحسن مستشفى وعند أحسن دكاترة. قلبك طيب يا ماما، قلبك طيب، بس إيه يا ابني؟ فيه إيه؟ اتكلم. فردوس مالها؟ فردوس ماتت. ماتت؟ أيوة، فردوس ماتت النهاردة الصبح يا ماما. لا حول ولا قوة إلا بالله. ماتت بعد ما قالت الحقيقة كلها للنيابة وقبضوا على اللي حاول يقتلها. الحمد لله. الحمد لله يا ماما. أفتكر بقى بعد اللي عملته مع جوزها الأولاني والتاني إنها خدت الجزاء العادل.